السلام عليكم اصدقائي، كما كتشاهدوا معنا فيضان واد، اللهم بارك. الحمد لله نزلت الشتاء، الفيضان وهذا الواد رجع من جديد مؤقتا بهذه السرعه. يقدر ممكن بعد ساعة يتزاد، ولا ربما كاينه عاصفة رعديه مجهده، ممكن نشوفوا هذا الواد من جديد. دابا هاد الفيضان جابهم غير في المدينه، ربما لقى الدعم خاص بعض الاوديه، ممكن نشاهدوا هاد الواد الفيضان ديالو غادي يوصل حتى لهنا. تبارك الله، كما كتشوفوا دابا حاليا هاد الواد كيدي الفيضان خاص للبحر. تبارك الله، بهاد النعمة ديال الله، الخير والبركه. اللي عليكم هو تتبعوا هذا الفيديو من البداية حتى النهايه، اشتركوا في القناة ديالي، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ساعدونا باش نوصلوا القناة 100,000 مشترك. حاليا كتنزل الشتاء والواد كيتزاد، باش نكونوا واضحين كيتزاد الاخوان. شوفوا تبارك الله، سمعتوا صوت الواد؟ تبارك الله. كما قلنا ممكن نشاهدوا هذا الواد بسرعة بقوة، ممكن نشوفوا الفيضان ديال بصح كما كتشوفوا تحت القنطرة. الشتا باقي كتنزل كما كتشوفوا، الشتا حاليا كتنزل والواد كيتزاد. والله الا كيتزاد الاخوان، كيتزاد. شوفوا تبارك الله، زيد زيد زيد. النعمة ديال سيدي ربي. ها انتما نديرو لكم الزوم. تبارك الله، فيضان واد. سمعتوه؟ سبحان الله، سمعتوا الواد؟ سمعوا الاخوان، سمعوا. شوف تبارك الله تبارك الله تبارك الله، الخير ديال سيدي ربي. كما قلنا هاد الواد دار واحد الكارثة خاص، داز تقريبا يومين دابا. داز هاد الواد جاب فيضان وجاب الشجاري. وش غادي نقول لكم، بعض الساكنة ديال اكادير كيقولوا اول مرة يشوفوا هاد الواد جا في الشكل، بهاد الشكل، جاب بزاف ديال الشجاري، بزاف ديال الحوايج. تبارك الله كيتزاد صراحة، كيتزاد الواد، كيتزاد. ممكن كما قلنا لو كان تزاد الشتاء باقي مازال مجهده، غتشوفوا هاد الواد جاب بزاف. يقدر دابا حاليا هاد الواد باقي ما توصلش بالدعم بعد الاودية، وحاليا الشتاء باقي كتنزل. تبارك الله، شوفوا تبارك الله تبارك الله. اليوم السبت 8 مارس 2025. صراحة كيتزاد الاخوان، باش نكونوا واضحين، الواد كيتزاد. تبارك الله، الواد في شكال، باش نكونوا واضحين، الواد في شكال. كنعتذر لكم على حسب النطق، حيت انا صايم وفي نفس الوقت ما كنقدرش نفورسي على حسب الهضرة، وما كنقدرش نبدع كما ولفتو. ما كنقدرش نتكلم حيت راكم عارفين رمضان صايم. خليكم اخوتي تشوفوا الواد ومن بعد نرجعوا معكم من جديد. ايوا نتمنى الاعجاب ديالكم، الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. امطار غزيرة من جديد في مدينة اكادير، هنا حديقة بلفيدير كما كتشوفوا. حاليا كتنزل الشتاء، الحمد لله والشكر لله بهذه النعمة ديال الله. والسيول كما كتشوفوا، هذا واد ديال اكادير، واد جاب الفيضان، اللهم بارك. وفي نفس الوقت هذا الواد كما كتشوفوا تقريبا يومين هادي جاب السيول بزاف، جاب الفيضان بزاف، وكان هذا الواد جاب بزاف ديال البوديزات، جاب بزاف ديال الشجاري بعد عاصفة رعديه اللي هاجمت على النواحي ديال اكادير. تحياتي، اكادير، المغرب.